مساء الخير احبتي في الله، ان شاء الله تكونوا ملاح وبخير وبصحه وعافيه يا رب. اليوم جايبت لكم وصفه بزاف مليحه وجد فعاله. وحنا نجربوها من بكري يعني، ونعرفوه هذا النوعيه اللي عندنا نعرفوه من زمان. سألت صديقتي مصرية قلت لها تعرفي هذا الزيت؟ قالت لي لا ما نعرفوش. اليوم رايحة نعرفه لها. الزيت هذا هو زيت الضرو كما راكم تشوفوا. هذا زيت الضرو. زيت الضرو معروف عنده بزاف يعني علاجات يعني لمختلف الأمراض. هو يعني هو خصوصا للكحة. يعني نخلطوه مع زيت الزيتون هذا اللي راكم تشوفوه. زيت الزيتون غني عن التعريف. زيت الضرو هو نادر جدا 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 عندنا في الجزائر. يعني هو مثل الحب الرقيق، عفوا هو مثل الحب الرقيق هكذا، ويجي أسود. ومن بعد يعني يقطفوه من الغابات. هو في شجر يقطفوه من الغابات. ومن بعد كي يقطفوه يحطوه يعني في الأرض ويعملوه، يعني يجيبوا حجرة مستطيلة. وهذه يعني الخدمة هذه تقليدية، يعني ما راهيش يعني الخدمة هذه تقليدية. من بعد يطحنوه بالحجرة هذيك، وبالحجرة هذيك من بعد يخرجوا هذيك العجينة. من بعد يحطوها في حاجة هكذا كيما الكتانة يعني، ولا حاجة شكارة تكون تاع سميد كبيرة. يحطوا في هذيك العجينة ويحاولوا يعصروا، راهو يطلع الزيت هذا، زيت الضرو راهو يطلع هكذا. لأنه فيه خدمة بزاف كبيرة وراهو متعب بزاف بزاف. يجي غالي، يعني يوصل حتى ل 500 لتر، يعني 500 ألف دينار جزائري اللتر الواحد يعني. وهو تاني علاش هكذاك؟ لانه كميه تشوفيها كبيره، هذاك الحب تقول هذا خلاص راني نجيب فيه بالك نص لتر ولا لا، يجيب لك تقريبا هكذا. يعني كيما هذا كيما راكم تشوفوا يجيب لك هكذا كميه كبيره، تجيب لك كميه هذه قليله. من كتر ما هو نادر يعني ما نقدروش نلقاوه. وانا لقيته الحمد لله عند ماما، وحبيت نوريه لكم ونعطيكم شحال من راهو عنده فوائد بزاف كبيره. الفائده الاولى هو ضد الحروق. يعني الانسان بعيد الشر عليكم الله لا تكتبها الى الانسان تحرق، تحط زيت الضرو هذا على الحرق، وهو مزيل للاثار لي سيكاتريس. يعني يعالج الاثار، يعني ما يخليش الاثر عندكم. هذه الأولى، النصيحة الأولى يعني هو مفيد جدا. يعني هذه هي الوصفة نتاعي، مفيد جدا للحروق. نروحوا للوصفة الثانية. الوصفة الثانية كما راكم تشوفوا نحطوا هكذا ملعقة غير صغيرة هكذا من زيت الضرو، ونضيفوا عليه شوية زيت زيتون هكذا، نخلطوه مليح. ومن بعد هذا للكحة، يعني الكحة ما بقيتوش تشوفوها مستحيل. يعني يومين الكحة هذه كامل تروح، خصوصا اللي عنده ديما يكح هكذا. هذه الوصفة بزاف مليحة. مغرف زيت زيتون مع مغرف زيت الضرو، وتشربيها قبل ما ترقدي وما تاكلي عليها حتى حاجة. وتاني كي تعودي رايحة ترقدي تشربي تاني هذه، غير هذه برك تكفيك. يعني مجرد انك شوية من زيت الضرو شوية من زيت الزيتون تكفيك للكحة. راهي إفيكاس يعني وفعالة جدا جدا جدا. والله نتمنى يعني يكون الموضوع نال إعجابكم ورضاكم. نتمنى يعني تلقاو هاد زيت الضرو، لأنه ما كانش في بعض يعني البلدان. إن شاء الله يعني يكون عند كل بيت، نتمنى، لأنه بزاف بزاف مفيد.